طبعا الإصلاح مطلوب، لكن أي إصلاح المفترض أن تسير فيه الحكومة؟ أول شيء أنا لا أتمن هذه الحكومة على أي إصلاح. فاقد الشيء لا يعطيه. حكومة يعني تنمو معدلات فساد في زمانها، معدلات غير مسبوقة، والتجاوزات غير مسبوقة، والفشل يعني يضرب فيه المثل، وبعد ذلك تقود إصلاح اقتصادي. فاقد الشيء لا يعطي، يعني لا يستقيم الظل والعود أعوج. حكومة فاشلة، حكومة فاسدة، حكومة مسرفة بالمال. أنا يعني هي بين أمرين، يا أن هم بعضهم، طبعا أنا ما أعم الجميع، يا أن بعضهم هم لهم علاقة بالتجاوزات، هذا يجب التحقيق فيها، يا أنهم ليس لهم علاقة ولكن غير قادرين على حماية المال العام وغير قادرين على تنمية البلد. وكلا الحالتين هذا يعتبر فشل. فيطرحون بعض القضايا ربما يكون لهم، يعني احنا من زمان طرحنا موضوع الاستفادة من أملاك الدولة، القيم الإيجارية، موضوع عوائد التجار، الضرائب على التجار أو الشركات التجارية، موضوع إيجاد مصادر بديلة للدخل، ترشيد الاستهلاك. كل أشياء مطلوبة، لكن لا تبدأ بالمواطن. أنت لو توفر سرقة من السرقات هذه المبالغة بالمشاريع أكثر مما تريد أن تحصل من المواطنين، ولا تريد أن ترشد استهلاك المواطن بالتوعية بتحصيل الموجود. المواطن بالنهاية إيجابي. السلبية الحقيقية من الحكومة، من الإدارة التنفيذية. المواطن متى ما رأى من يتولى المسؤولية جاد وإصلاحي بصدق سيقف معه ويدعمه. لكن لما يرى المواطن الأموال تنهب من كل حدب وصوب، والمشاريع مبالغ فيها مبالغات عظيمة، وثم تعود على المواطن اللي هو على راتبه، ما أعلم كيف تريد أن تصلح إصلاح اقتصادي من راتب المواطن؟ ما يستطيع. هذا يعني أمر مو منطقي. إصلاح اقتصادي معناها أنت تغير نمط الهيكل الاقتصادي البلد، مصادر بديلة للدخل، تشجع القطاع المنتج للتجار. ما يصير التجارة أو بعض التجار، أنا ما أعمم طبعا، حياتهم على الميزانية العامة للدولة، على إنفاق الدولة، ما يقدمون أي شيء يذكر سواء من فرص العمل أو ضرائب أو حتى رسوم الخدمات يقدمونها أو منتج. فهذا الأمر يحتاج إلى إعادة هيكلة اقتصادية وحفظ المال العام من التجاوزات، من المبالغة بالمشاريع، من اسمح لي بالتعبير، من البوق. يعني أنا آسف، هي بالنهاية هذا اسمها، من الاستيلاء على المال العام. مشاريع يعني مبالغة وفي غير. اقرأ تقارير دوال المحاسبة وتعطيك مؤشر مليئة بالمخالفات، لا تكاد تخلو إدارة، ما أقول وزارة، لا تكاد تخلو من ملاحظة صغرت أم كبرت. فالإصلاح الاقتصادي يريد حكومة هي تكون قدوة، وليست هذه الحكومة. فلا نأتمنها لا على إصلاح، وليتنا نسلم من فسادها وإفسادها. نعم.